وإلا عندك عرضه وحبيتي ديري طبق شباب ويحمر الوجه، تبعي معايا la vidéo نحضروا هذا الطبق كيف كيف. اول حاجة نبدا بها نحضر une sauce blanche بالدجاج والمعدنوس. من بعد les croquettes تاوعي نروح نغلي البطاطا اللي كنت قطعتها بهذا الشكل، نزيد عليها من بعد الدجاج اللي كنت فتتو. ال morceau تاع الدجاج كنت درتو يطيب مع المرقه، من بعد نحيتو. نزيد عليها fromage râpé، معدنوس. بالنسبة للتوابل انا استعملت غير الملح، تقدروا تزيدوا فلفل الكحل. البطاطا والدجاج تاعي نجي نعبزهم بهذه الطريقة، من بعد نشكلهم خبيزات كيما راهو يبان في la vidéo. الشكل تقدروا ديروا اللي حبيتو. من بعد نرمدهم في شوية فرينه، البيض و la chapelure، ونجوز نقليهم في زيت سخونة. ما راحش ياخذوا لكم وقت بزاف، تمتم يطيبوا. نزيد نحمر الدجاج اللي كان طابلي في la sauce blanche ونقدم كلش كيف كيف. طبق ساهل ويوجد تمتم، en même temps يحمر الوجه. خبيو الوصفة عندكم وخلوا لي رايكم في les commentaires.